وصلت كربلاء زينب شمت ريحة اخوته، دلت على ابو اليمه ريحة خوته دلت. حين وصلت القبره هوت من فوق ناقتها، حين وصلت القبره هوت من فوق ناقتها. تقول من وقت صارت، تقول من وقت صارت، ما تقوم وتلاقيني، ما تقوم وتلاقي. ويلاه يا كربلاء، هلا هلا، ويلاه يا كربلاء. صارت خويا من يمتاج وانت تظل نايم.